الذكاء الاصطناعي والبورصة ملوك الفينتك. خليني أقول لك سر السوق اللي محدش بيقوله. اللي بيسبق بثانية هو اللي بيكسب ملايين. واحنا دلوقتي دخلنا عصر القرار بيتاخد فيه في أجزاء من الثانية، مش بالحدس لكن بالبريدكتيف اناليتكس. اللي بيمتلك القدرة على التوقع هو اللي بيمتلك النفوذ المالي الحقيقي. والسؤال هنا مش هتستثمر في ايه، السؤال هتسبق السوق ولا هتفضل تجري وراه؟ متابعينا الأوفياء تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر اي اي ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. النهاردة بنتكلم عن أخطر تحول في عالم المال، دخول الذكاء الاصطناعي بقوة في البورصة وتحول الأسواق من قرارات بشرية لأنظمة ذكية بتسبق الأحداث. خلينا نفهم إزاي اللعبة اتغيرت وإزاي تقدر تكون جزء من الجيل الجديد مش ضحية ليه. لو حابب تعرف إزاي الاي اي بيتحكم في قرارات السوق، وهل المستثمر العادي لسه ليه مكان في اللعبة؟ والسؤال الأهم، إزاي تستخدم الذكاء عشان تسبق السوق مش تتأثر بيه؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك اي اي. من التحليل إلى التوقع، متابعينا الأوفياء تحياتي. خلينا نفهم التحول الجذري في السوق بشكل أعمق. زمان المستثمر كان بيحلل، يدرس بيانات مالية، يتابع أخبار اقتصادية ويربط الأحداث ببعض، وبعدين يحاول يتوقع الحركة الجاية. لكن العملية كانت بطيئة ومليانة تحيزات بشرية، خوف، طمع، وثقة زايدة، وكل ده كان بيأثر على القرار. لكن النهاردة مع بريدكتيف اناليتكس الوضع اتغير بالكامل. بقينا قدام أنظمة بتجمع بيانات ضخمة من مصادر متعددة، أسعار لحظية، تقارير مالية، أخبار عالمية، وسوشيال ميديا كمان، وتحليل كل ده في وقت شبه لحظي، وتطلع باترنز وأنماط مخفية العين البشرية مستحيل تشوفها بسرعة، وبعدين تبني عليها توقعات دقيقة جدا. مش بس كده، الأنظمة دي بتتعلم من نفسها. كل صفقة، كل حركة بتضيف معرفة جديدة، وده بيخلي الأداء يتحسن مع الوقت بشكل تراكمي. وده الفرق الجوهري بين عقل بشري محدود ونظام بيتطور باستمرار. وهنا القرار بقى مش مبني على رأي ولا إحساس، لكن على نموذج رياضي متقدم. وده خلق فجوة ضخمة بين المستثمر التقليدي اللي بيحلل بعد الحدث وبين النظام الذكي اللي بيتوقع قبل الحدث. وده هو سر القوة الجديد، إنك ما تبقاش بتفهم السوق بس لكن تسبق حركته. وده اللي بيحدد مين يكسب ومين بيتأخر. التداول الخوارزمي، السرعة هي الملك. خلينا نبص على نقطة أخطر، التداول الخوارزمي algorithmic trading اللي بقى مسيطر على نسبة ضخمة من حجم التداول في الأسواق. الأنظمة مش بس بتفكر زي الإنسان، لكن بتشتغل بقواعد محددة وخوارزميات دقيقة، بتراقب السوق لحظة بلحظة وتنفذ قرارات في أجزاء من الثانية. يعني ممكن تنفذ آلاف العمليات في الوقت اللي الإنسان بياخد فيه قرار واحد. وده بيخلينا أسرع بمراحل، مش بس في التنفيذ لكن كمان في الاستجابة. أي إشارة صغيرة في السوق بتتحول فورا لقرار من غير تردد ولا خوف ولا طمع. وده بيخلي الأداء أكثر استقرارا وأقل تأثرا بالعوامل النفسية، لكن في نفس الوقت بيخلق بيئة تنافسية صعبة جدا للمستثمر الفردي، لأن المنافسة بقت مع أنظمة مش بشر، أنظمة عندها سرعة وقدرة على تحليل ووصول لبيانات لحظية، وده بيغير قواعد اللعبة بالكامل. كمان السرعة هنا مش رفاهية لكن ميزة تنافسية حاسمة. اللي بيوصل للمعلومة أسرع وينفذ أسرع هو اللي بياخد الفرصة. وده بيخلي السوق مش مجرد مكان استثمار لكن بيئة تكنولوجية معقدة قائمة على السرعة والدقة. واللي مش فاهم ده هيلاقي نفسه دايما متأخر خطوة. وده اللي بيخلينا نفهم الحقيقة إن البورصة النهاردة مش لعبة فلوس وبس، دي لعبة تكنولوجيا في المقام الأول. مين يملك النفوذ المالي؟ السؤال الأهم هنا، مين يملك القوة فعلا؟ هل اللي عنده رأس مال كبير ولا اللي عنده تكنولوجيا متقدمة؟ زمان الإجابة كانت واضحة، اللي معاه فلوس أكتر يقدر يدخل صفقات أكبر ويتحكم في السوق بشكل أكبر. لكن النهاردة المعادلة اتغيرت بشكل جذري. بقينا في عصر القوة فيه مش في الحجم لكن في الذكاء. اللي عنده القدرة على التحليل والتوقع والتنفيذ السريع
هو اللي بيمتلك النفوذ الحقيقي. وده بيخلينا نوصل لمعادلة مهمة جدا: داتا بلس كومبيوت. البيانات لوحدها مش كفاية، والقدرة الحسابية لوحدها مش كفاية، لكن الجمع بينهم هو اللي بيخلق القوة. اللي يقدر يجمع بيانات دقيقة ويحللها بنماذج متقدمة ويطلع منها انسايت قابل للتنفيذ هو اللي بيسبق السوق، مش يتبعه. وده بيغير شكل المستثمر نفسه. المستثمر الجديد مش لازم يكون صاحب ملايين، لكن لازم يكون فاهم الأدوات ويعرف يستخدم AI ويفهم إزاي يبني قراره بناء على تحليل حقيقي، مش إحساس أو توقع عشوائي. كمان النفوذ هنا بقى مرن مش محتكر، يعني أي شخص عنده وصول للتكنولوجيا ممكن يدخل اللعبة وينافس، وده بيفتح باب كبير جدا لفرص جديدة، لكن في نفس الوقت بيرفع مستوى المنافسة بشكل غير مسبوق. فاللي هيكسب مش الأقوى ماليا، لكن الأذكى استراتيجيا، وده هو التحول الحقيقي في مفهوم النفوذ المالي. قصة مستثمر استخدم الذكاء. خليني أحكي لك مثال بسيط لكن عميق جدا في معناه. شخص عادي بدأ الاستثمار بمبلغ صغير جدا، ما كانش عنده خبرة كبيرة ولا خلفية مالية قوية، لكن كان عنده وعي إن السوق اتغير وإن الطرق التقليدية مش كفاية لوحدها. فقرر يعتمد على أدوات AI في تحليل السوق. بدل ما يمشي ورا الأخبار أو توصيات عشوائية، بدأ يستخدم أنظمة بتحلل البيانات وتديله إشارات واضحة مبنية على باترنز حقيقية. في البداية كان متردد لأنه متعود يعتمد على إحساسه، لكن مع الوقت بدأ يلاحظ فرق كبير. قراراته بقت أدق وأسرع وأقل تأثرا بالعاطفية. بقى يدخل الصفقة وهو عنده سبب منطقي واضح ويخرج منها بناء على تحليل، مش خوف أو طمع. ومع تكرار التجربة النتائج بدأت تتحسن بشكل تدريجي، مش قفزة مفاجأة لكن نمو ثابت. وده خلاه يفهم نقطة مهمة جدا: إن النجاح في السوق مش محتاج عبقرية خارقة، لكن محتاج نظام وأدوات صح وعقلية منضبطة. كمان بدأ يشوف السوق بشكل مختلف، مش مجرد مكان للمخاطرة العشوائية، لكن بيئة قابلة للفهم لو استخدمت الأدوات المناسبة. وده هو الدرس الحقيقي، مش حجم رأس المال لكن جودة القرار. ومين بيدعم القرار ده؟ عقلك بس ولا النظام ذكي بيساعدك تشوف اللي مش واضح؟ الخلاصة: السوق اتغير واللعبة بقت أذكى. اللي هيفهم التكنولوجيا هيكسب، واللي هيتجاهلها هيتأخر. السؤال: انت هتكون فين؟ سؤالي ليكم يا شباب: هل شايف ان الاي اي هيخلي الاستثمار اسهل ولا اصعب؟ وهل انت مستعد تتعلم الادوات الجديده؟ لو مهتم تعرف الاجابه، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رايك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقه مستنياكم في اول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقات الجايه والسابقه على يوتيوب. اشوفكم الحلقه الجايه، وخليك سابق، خليك اي اي.